مرحبا بكم في قناة معاني الأسماء. اليوم سوف نقدم لكم أحد الأسماء التي نادرا ما نسمع بها في وقتنا الحاضر، ومن الناس من يحبون تسمية أبنائهم بمثل هذه الأسماء الفريدة وذات المعاني الراقية. ابقوا معنا لتتعرفوا على معنى وصفات هذا الاسم. معنى اسم فاهم. فاهم اسم علم مذكر من أصل عربي، وهو على صيغة اسم الفاعل من الفعل فهم يفهم فهما، فهو فاهم وفهم وفهيم. يقال فهم الأمر أو الكلام أي استوعبه وأحسن تصوره. والفاهم هو الإنسان اللبيب النبيه، صاحب ذكاء ونجابة، سريع الفهم والإدراك والإحاطة بالأمور، ومن يدرك دواخل الأمور ومعانيها بقلبه ويحسن تقديرها. صفات حامل هذا الاسم: إنسان محب للاطلاع والمعرفة، ذو طاقة عالية يتعب أو يسعد من يتعامل معه، له طريقته المستقلة والمتميزة في التفكير، لكنه حذر بشكل واضح، مؤهل لتحمل المسؤولية منذ الصغر، ولا يهدأ حتى يحقق ما يصبو إليه، معطاء ويتعامل مع من حوله بكل طيبة نفس، فخور وثقته بنفسه كبيرة جدا. هل تجد أن هذه الصفات تتوافق مع من يحمل اسم فاهم؟ ما هو الاسم الذي ترغب أن نكتب عنه في المرة القادمة؟ شاركنا بتعليقك. لا تنسى الاشتراك معنا في القناة ليصلك كل جديد، وشكرا على المتابعة.